السلام عليكم طفيلات، حالكم ياك بخير؟ نتمنى سعد اموركم تمام وبخير وعلى خير كاملات. كيف دائما كيف نقول لكم دائما والله نتمنى من كل وحده كل متتبعه لي وفيه بطبيعه الحال. بالخصوص اللي سولت عني واللي خلات لي تعليق في الفيديوهات، واللي دخلت عندي الواتساب. اقسم بالله والله الا كنحشم مين كنغبروا ونبغي نرجع، والله الا كنحشم. هما ما شاء الله والله الا عندي ياسن الفيديوهات وكل شيء، ولكن انا سبحان الله مين كتمشي عني ديك القناه ديال اليوتيوب صافي كنبغي نغبر ونصنت العظامين بعد عن كل شيء. لانه كيف تعرفوا صراحه انا دايرته لا يعني هوايه وكنعمر به وقتي، ماني دايرته يعني بجديه. بطبيعه الحال منين نعود دايرته بجدي وباغيته حق عندي، دايرته كخدمه والله بجديه له نرجع بقوه اكيد. ولكن انا حاليا دايرته فقط وقت الفراغ، والوقت لو هذا منين نعود ندير الشيء ومصورته بقانتي وبحب كنبغي نشاركه مع الطفيلات باش يستافدوا منه. والله الا حشمانه اقسم بالله الطفيلات حق الله يسمحوا لي. بالخصوص دوك اللي صيفطوا لي، والله منين كيصيفطوا لي كيسولوا كنحشمش لين باش نجاوبهم، قاعد نقول لهم والو لا رزاح لا العكس لك كذا. مال ما شاء الله والله ما خلق شي ما عدله يا ربي، حامدينك لا ماسكات لا مواصفات لا مروتينات لا من كل شيء. شكرا لاي وحده سولت عني، اسوى صاحبتي اسوى لا متابعه منهم حوريه المساوي. راه واحد تعليق خلاتو لي نقول لك شكرا، خصني ندير المنبر البيا ما جاوبتك في التعليق في الفيديوهات، وياسر من الطفيلات ودوك اللي دخلوا عندي انستغرام والواتساب. نتمنى ان شاء الله يعودوا وصفات الله يفيدكم ويعجبوكم. انا بطبيعه الحال من كان نلقى الاعجاب وتفاعل وقبول منكم وتشجيع منكم اكيد انا لا نستمر، ماني نحبس نهائيا. ولكن لا اله الا الله اعذروني ملي انا عندي يعني عندي مسؤوليتي، عندي ياسر من همي، يعني ما هو همي الا اليوتيوب وحده، ولا دايرته على ماديات ولا شي، فقط دايرته هواية وكان ملأ به الفراغ ديالي. بطبيعة الحال الإنسان يكون عنده وقت فراغ كيبغي يعدل عمره بشي يعني زين ومفيد. هذا مكان صيد طفيلات عقب البحر. انا صراحه كمصايفه مع راسي، مشيت سوق الحمد لله، مشيت لبوجدور، مشيت طرفايه، مشيت فوم الواد، مشيت ياسر الحمد لله، يعني لا بعد الجنوب سلمى في الحقسو. بحكم هذا الوباء الله يفكنا ويفكم من باسه، والله يحد الباس وان شاء الله يوفى عنه وترجع الامور طبيعيه وايامنا العاديه يا ربي. والله لا اله الا الله، مات لنا عارفين ايش اللي نقولوا ولاش نعدلوا صراحه مع هذا الوباء. الله يجيرنا ويجيركم منه. المهم طفيلات عقب البحر بطبيعة الحال اني رجعت من البحر برونجاز وتشواط ديال يعني ديك الصدوه اللي تسبق ديال البحر اللي ما يقلعشي. جيت نشارك معكم هاي الوصفه خطيره الطفيلات بصدوه البحر والشمس. كيف شفتوا درت ماء الغدير هو الاول، كيف تشوفوا ماء الغدير والله ما معديني، درت معاه بابونج صالح يعني ما مطحون، بابونج صالح، ودرت معاه بصام مطحون لين طلصت لي مزيان. فيك الكسرونه الطفله بطبيعه الحال الاواني يكونوا ديال الماسكات، يعني ما اواني الطبخ والله ذوك اللي تاكلوا فيهم، انا هذو عندي لا ديال الماسكات عزلتهم. هاك الكسرونه الطفيلات فيها ماء الغدير وبصام مطحون وبابونج صالح ما هو مطحون. البابون عشبه ديال البابونج كتصفي وكتبيض، وبصام ما شاء الله حتى هو يصقل وكيعطي واحد اللون زوين. صافي درتهم لين فاض مزيان وطلص هذاك المكونات طلسوا لي في الماء الغدير. هنا كيف تشوفوا درت الطين المغربي ولا زاد الغسول المغربي اللي معروف، الغسول بكيه كبيره ما شاء الله تباع 5 دراهم، تعدلوا بها زغبكم، تعدلوا بها جلدكم، تعدلوا بها وجهكم، اللي بغيتوا تعدلوا به. نشارك معكم العديد من الوصفات ان شاء الله بهذاك الغسول. كبيت عليه في البلاصه لا تكبوا لي الطفيلات الملحامي في البلاصه كيدوب. صافي درت منه انا فمتي شي كنت شهر كبيره ولا كنت شهرتين هذاك الغسول، وكبيت عليه الطفيلات هذاك الماء الفايض فيه اسمه هو بابونج وبصام هو الكركه ديال الطفيلات. صافي ذوبوا لي صافي عقب هذاك هو الماء اللي نخلط به الحنه. هنا الطفيلات كيف تشوفوا درت سكوت شارتين كبارات او زاد ملعقتين كبار من الحنه الحاره، حنه ديال الجلد. وهذا وعكر الفاسي عندي، درت هذاك العكر الفاسي صراحه ما هو حر لا عادي،
منين باع عند على الطارة، درت منه حتى هو شوي، ودرت كشارتين من الحنة، كشارتين كبارات وكشارة صغيرة عامرة، كشارة صغيرة عامرة من الشبة مطحون الطفيلات. الشبة ما شاء الله ما تخلي شي نقالو الوسخ ولا ديك الجلد الكحل اللي كتكون فوق ولا شي. الشبة ما شاء الله تصقل من شي حق. صافي الطفيلات هذو هما المكونات اللي عندنا: الحنة والشبة كشارة منها صغيرة ما تكثروها، والعكر الفاسي والغسول الابيض. طفيلات وهذا غسول الابيض ذوبوه بالماء معدني وبابونج وبصام. هادشي اللي كاين صافي ونسيها عندي. منين دابلي ذاك الغسول داب يعني هو اللي باش خلط الحنة كيف تشوفوا. صافي الطفلات راه كنت شارتين ما شاء الله، لعتي وحده كلعت وحدكم بطبيعة الحال. كنت شارتين من الحنة كبارات او ملعقتين كبار من الحنة، وهذو المكون كنت شارة صغيرة ديال الشبة وكالفاسي. المكونات اللي عطيتكم راهي تقدك 3 ايام، يعني تقدك مدة 3 ايام ما شاء الله. صيد الطفيلات تلبوا هاي الخلطة 3 ايام وردوا لي الخبار. اصلا من التجربة الاولى شهد الله، من النهار الاول اللي تعدلوها اللي تلاحظوا فرق خطير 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 خطير. والله ما تخلي شي نقالو الصدوة نهائيا. انا تسلالي البحر والصيد ضيت من شي حق، بقات لي الاطراس ديال الساعة، كنت لابسة ساعة وقاعدة النهار كامل عند الشط، وبقى الاطراس ديال الساعة ابيض وجلدي كامل اكحل. عرفت عني ضيت. صافي فوا جيت لدار اهلي عدلت هاي الوصفة، هي الاول اللي بديت بها الطفيلات 3 ايام ما شاء الله. شاهد مولان عليا اقسم بالله ما نحتاج نحلف لكم، وصفاتي تعرفوهم الحمد لله. صافي بانت فيا وصقلتني من شي حق. وهذا المكان هذه صراحة الغسول والحنة أول مرة نديرهم. الشبة أكثرية كندير ديال الورقة والحنة والعشوب خزامة والشيح ودا الشي، ولكن دريك فضلت هاي الوصفة نديرها وزينة ما شاء الله. طفيلات راني درتها نوبتين ولا 3 ياك شاركتها معاكم، يعني انا روعه. دي شي مصوره ديال الفيديو يلا كتبونا ندير له مونتاج نلوحو لكم، ولا عاد لي نهارات باش جيت من البحر. وهذا مكان وني بكم. شكرا لكم وني بكم على المشاهده. ما تنسوا الضغط على زر الاشتراك او ابوني او سبسكرايب، وما تنسوا تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي. وني بكم.